يعني عايزين كام يعني؟ عايزين 5 جنيه. 5 جنيه؟ خبر 5 جنيه يا بابا. مرة واحدة؟ ده أقل حاجة 5 جنيه. 5 جنيه ايه؟ ده انا كنت باخد مصروفي وانا في المدرسة باخد جنيه، كنت باكل وبشرب منه وكنت بحوش كمان. خد. خدي. جنيه بس؟ جنيه اهو. يلا روحوا جيبوا بيه حاجة، ولو فات باقي هاتيه. ايه ده مش هيكفي اصلا. مش هيكفي؟ الجنيه مش هيكفي؟ اقل حاجة 5 جنيه يا بابا. مفيش 5 جنيه. يلا اجري انزلي هاتي حاجة يلا. يا بابا انا جبت كيس البسكويت ده وقعدت ادور عند راجل كتير لغايه ما لقيته، وحاسه ان هو طعمه مش حلو ومركون عنده، مش عارفه ليه كده. وريني كده. لا مش وحش، مش منتهي الصلاحية. يلا كله يلا. دوقيني كده حتة يا بنتي. ايه؟ انت هتاخد كام مننا؟ لا بس هيكفي اصلا. مش هيكفيكم؟ انتوا عيال ايه ده؟ بخيلة قوي. شكرا يا هنا، البت دي بخيلة قوي. أعوذ بالله. طعمه حلو.